السنة عند سماع صوت الديك ونهيق الحمار. أخرج البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم صياح الديكة فاسألوا الله من فضله فإنها رأت ملكا، وإذا سمعتم نهيق الحمار فتعوذوا بالله من الشيطان فإنه رأى شيطانا. جعل الله عز وجل للعجماوات إدراكا، وربما أدركت أمورا لا يستطيع الإنسان إدراكها، وهذا من قدرة الله عز وجل وكمال حكمته. وهذا الحديث من السنن المندثرة بين كثير من الناس، وقد أرشدنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن نسأل الله عز وجل من فضله وندعوه إذا سمعنا صوت الديكة، لأن الديكة عندما تصيح فإنها تكون قد رأت ملكا من الملائكة، فيدعو المسلم رجاء تأمين الملائكة على دعائه واستغفارهم وشهادتهم له، فتتوافق الدعوات فتقع الإجابة.